وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم.
اللهم اجعلنا من أهل القرآن. وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين. وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين اللهم ارحمنا بنصرك بينما النبي صلى الله عليه وسلم فوربك لنسألنهم أجمعين
عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر واعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون الذين يجعلون مع الله فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. اللهم هذه الحالة في وقت الوفاة وفي وقت مرض الموت وعند اتيان الملائكة الذي يذبح بسم الله الرحمن الرحيم ألم نجعل له ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما فك رقبه أو أطعم في يوم ذي مسغبة يتيما مقربة أو مسكينا ذا
فك رقبة أو أطعم في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار موصد صدق الله العظيم.